السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في cuisine المسيح فاطمة. اليوم ان شاء الله نشارك معكم الطبيله ديال الفطور ومعها العشاء كما كتلاحظوا معايا. المهم انا نشارك معكم يعني روتين درتو هكايا وشاركته معكم كما كتلاحظوا معايا، لان وجدت بعض التحضيرات وجدتهم مسبقا، ما شاركتش معكم غير روتين هكايا خفيف شي مع هكايا خفيف وصافي، ما درتش داكشي بالتفاصيل. عندي هنايا الرفيسه ديال بالتريد كتجي رائعة وكتجي زوينة بزاف، راه فايت لي شاركتها معكم في القناة، ولكن هذيك بالعجينه المسمن، هذه بالعجينه ديال التريد، يعني كتجي زوينة وكتجي رائعة. يعني درت غير لقطات خفافين، ما صورتش معكم داكشي بالتدقيق، غير روتين ودايز، كتجي رائعة وكتجي زوينة. هادو قرينطات عمرتهم بالكفته ديال la dinde والزيتون والشعريه، كيجيو روعه وكيجيو رائعين. هاد السيجار كيجيو معمرين بالبرقه، كيجيو زوينين بزاف. وقليتهم وفرشت لهم هكايا الخس وحطيتهم حتى هما كيجيو زوينين. بالنسبة هكا وجدت بغرير كما كتلاحظوا معايا، وجدت les cupcakes وبيتزا عمرتها هكا بالدجاج مسوطي مع الزعتر وداكشي و la sauce tomate و fromage. ال baguette عمرته بالخضره والفرماج، حتى هي الحشوه ديالو كتجي رائعة وكتجي زوينة بزاف. بالنسبة للباكيت، بالنسبة للبغرير حتى هو كيجي رائع، انا درته هكا كبير. وبالنسبة les cupcakes راني انا حطاهم في القناة. المهم انا وجدت هادشي اللي حطيت اللي صايبت هكا في الفطور وصورته معاكم، يعني كيجيو رائعين. ديك الباكيت معمر هكايا بالخضر والفروماج، يعني زعما كيجيو زوينين بزاف، يعني كيجيو رائعين هكا غير بخضيره خيزو والفليفلات وهكا والفرم، حكيت عليهم فرماج كيجيو زوينين بزاف. ما شاركتش معكم الحشوه لان كنت مزروبه ومضغوطه والفطور كنقرب، ما شاركتش معكم كلشي بالتفاصيل. انا وجدت الطبيله ديالي هكا، انا حاطه سلو، حاطه المهم هاد المعسلات كلهم صايبتهم، ما شاركتهمش معكم، يعني راه حاطاهم في القناة. سلو راني مشاركة معكم، راني حاطاه هادو سلو، وحطيت هكايا هاد البليغات بالجنجان كيجيو رائعين. لسان الطير حتى هو راني حاطاه في القناة، حتى هما كيجيو زوينين. والتمير ديالنا كما كتلاحظوا معايا وجدت كلشي هكا وحطيته. بالنسبة هاد البساطلات بالنكهه ديال الحوت كيجيو زوينين بزاف، درتهم بالحوت كيجيو رائعين، والفرماج والزيتون والشعريه كيجيو رائعين، كيجيو كيحمقوا بالعجينه ديال المسمن ماشي بالورقة، يعني كيجيو رائعين. بالنسبة للبريوات حتى هما كيجيو هكايا معمرهم غير بكاوكاو مقلي بالعقده ديال الكاوكاو، كيجيو رائعين كيجيو زوينين. غنصب معكم دابا الرفيسه. عندي هنا جوج دجاجات اللي شرملتهم هكايا بالثومه والتوابل. عندي هنايا عطري ديال المساخن، عندي تما سكينجبير والابزار والخرقوم. الدجاج خلاص راني شرملته هكايا بالعطريه اللي وريتكم، حتى هي بالابزار والسكينجبير والثومه، شرملتهم مزيان وبيتين في الثلاجة مرقدين، ولا غدت ليه عاد نصبتهم، يعني كنشربوا الشرموله مزيان. وعاد في المريقه ملي ضفت البصله، عاد زدت داك شوية ديال العطريه ديال الرفيسه، وزدت معاها الابزار والسكينجبير والمليحه والزيت. درتهم في الطنجره وخليتهم، لان الدجاج راه بيت كيرقد عندي في الثلاجة مشرمل، باش كيجي مشرب التشرميله وكيجي زوين بزاف. وكنضيفو كويز ديال الماء باش كيتقلل عندك الدجاج ديالنا، وكنديروا واحد الربيطه ديال مخلطه بالمعدنوس والكرافس. وديك التويمه خليتها صاينه هكا، غسلتها مزيان ونقيتها مع الجنيبات وداك هذا، وحطيتها هكاك صاينه. نتوما كي كتشوفوا الدجاج ديالي طاب، وجبت ديك التويمه باش نزوق بها الطبق ديالي، جبتها وحطيتها على جنب. العدس راني فزكتو باش ما يطلقناش ديك الجلدة، وطيبتو هكا في الكاسرونه بالمريقه، هزيت المريقه من الطنجره وطيبته. هانتوما كتشوفوا التريد يعني رائع وكيجي زوين بزاف كما كتلاحظوا معايا. يعني الرفيسه التقليدية هي التريد، يعني كتجي روعه وكتجي زوينة بزاف. هانتوما تبارك الله قطعتو هكايا وبخرتو في الكسكاس، يعني كيجي تبارك الله رقيق وزوين بزاف وكيجي حتى لذيذ. يعني الرفيسه التقليدية المغربية هي التريد. صافي وجدتو هكايا، ممكن كنقطعو هكايا كما بغيتو تقطعو، بغيتو تقطعو هكا عي طريفه تقطعوه، بغيتو تقطعوه بالمقص هكا باش كيجي المهم لكم الاختيار اللي بغيتو. انا كنلوي هكا جوج تريدات ولا هذا وكنلويهم هكايا وكنقطع بالمقص كما كتلاحظوا معايا. كنقطعو هكا طريفات صغار، بغيتو تقطعوهم هكايا رقاق قطعوا بيديكم، يمكن لكم تقطعوهم كما بغيتو. نتوما كتمشيو كنلويهم هكا وكنجلس كنقطع فيهم باش كنديرو في الكسكاس يتبخر، كنطلعو يخليه كنطلع فيه البخار هكا شوية باش ما كيضرناش في المعدة ديالنا وداك الشيء. بالنسبة للبسيطلات اللي بالحوت راني خرجتهم من الفران وكندير لهم فرomage، خرجتهم من الفران. بالنسبة للحريره حتى هي راه وجدتها كما كتلاحظوا معايا، هي طايبه الحريره راه déjà عندي في القناة. وجدت المرافقات ديالي ديال رمضان، البريوات ولسان الطير كما كتشوفوا، والشباكيه وديك البليغات بالجنجلان كيجيو روعه وكيجيو زوينين بزاف. المهم كنوجد كلشي وكنحطو باش الطبيله ديالي كنوجد كلشي وكنحطو هكايا في بلاطويات. المهم كلشي وجدته، وجدت الطبيصلات كلشي. بالنسبة للبسيطلات هادو كيجيو رائعين، كيجيو زوينين بزاف. بالنسبة للسلو راني حاطاه في القناة حتى هو درتو هكا في جبابنات، والتمر حتى هو عاوتاني حطيته في ديك الجبابنات حتى هو. هذه هي الطبيله ديالي كما كتلاحظوا معايا كتجي رائعة. وبالنسبة يعني ديك البغرير حتى هو كيجي روعه، راني حاطاه في القناة. كذلك هاد الباكيط عمرته بالخضر لان عندي العمرات كلهم دايرين فيهم اللحوم، هذاك عمرتهم غير بخيزو وهذاك والخيزو والخضر وال courgette، حكيتهم ومعاه ضفت معاهم الزيتون وحكيت عليهم الفرماج، كتجي حشوه رائعة كتجي زوينة بزاف. كذلك البيتزا حتى هي عمرتها la sauce tomate وال fromage، وعمرتها بديك بالطريفات ديال la dinde نتوما كي كتشوفوا معايا. بالنسبة للتريد راني بخرته وخليته برد وحطيته في اللاطه ديالي. هذا التمر عمرته بالكركاع، داك العدس درته في زليفات لان ما درتش الحلبة، يعني ما كيبغيوهاش العائلة ديالي. وبالنسبة لرمضان هكايا الانسان كيصلي. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. مع السلامة، الى اللقاء.